بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بحب أقول لكل المصريين المعارضين واللي مش معارضين، واللي فاهمين واللي مش فاهمين، اتقوا الله في بلدنا مصر، يجعل لكم مخرجا ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. أنا بقول الكلام ده ليه؟ لأن أنتوا في ناس، هو عدو مصر الأول الجهل، الجهل السياسي، الجهل الثقافي، الجهل الديني. الجهل ممكن يكون مهندس، دكتور، مدرس، طبيب، آه، ويكون جاهل. وممكن يكون واحد بيبصم وربنا منور له البصيرة والبصر. ما كنتوش عارفين ان احنا في وقت صعب جدا. مصر تعرض لضغوط، يعني مصر تتعرض لضغوط رهيبة من جميع الحدود، من جميع الحدود. وقلنا الكلام ده كتير، والناس كتير بتقول ولسه بنقول. اللي ما بيفهمش يفهم، واللي بيفهم يفهم اللي ما بيفهمش. عندنا مشاكل من الحدود الغربية مع ليبيا، وأطماع من تركيا ومشاكل وجهاديين وإرهابيين. وعلى السودان نفس الكلام، الدعم السريع. وفي دول عربية بتدعمه، والدول والموساد شغال الله ينور، عايز يخرب الحدود المصرية في جميع الاتجاهات. بالعقل زينا نفكر. وإسرائيل برضو اليومين دول عايزة تعمل مدينة إنسانية في رفح، وتحبسهم وتجوعهم علشان تدخلهم مصر أو تهجرهم عن طريق البحر. بس إن شاء الله مش هيحصل، وتقضي على القضية الفلسطينية. في ضغوط، بس إحنا أنتوا مش شايفينها. لازم ترفعوا راسكم فوق. عندكم شعب راسه دايما فوق، وجيش دايما راسه فوق، ورئيس دايما راس الفوق بيعمل المستحيل في الداخل والخارج. كلمة حق لازم تتقال رغم الغلاء والتضخم، وفي سلبيات وفي فساد في جميع الوزارات الحكومية وفي جميع المصالح الحكومية. ده اللي بنقوله وهنقوله. والراجل بيحارب، عمل بنية تحتية بكل حاجة. لكن الأخطر من الجبهة الخارجية اللي هنتكلم عنها دلوقتي الجبهة الداخلية. الجبهة الداخلية اللي احنا بناكل في الطبق ونحط في تراب. الطبق ده اللي هو مصر. مصر تاكل في خيرها، تشرب من نيلها، وتنام على ارضها، تدفن في ارضها، وتحط في تراب. الطبق اللي بتاكل منه اللي هي مصر. حسبي الله ونعم الوكيل. هو الراجل هيلاحقها منين؟ والجيش هيلاحقها منين؟ من الداخل ولا من الخارج؟ الراجل هيلاحق الوضع الاقتصادي الصعب مصر في كل دول العالم، ما عدا دول الخليج طبعا اللي ربنا اقول ايه فيهم. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني الامارات شغاله بتمخور، السعوديه عايزه تبقى زعيمه، ومش عارف مين، وقطر عمال تدعم في الاخوان في السر. شغلانه سودة. كل ده احنا في ناس شايفه وقامه مقدره الوضع. احنا دلوقتي كأن شايل جمره في ايده، السيسي شايل جمره في ايده، بيحارب من الداخل، عايز يحسن الاقتصاد، عمل بنيه تحتيه،
مستشفيات، مدارس، سكك حديد، مواني، مطارات، طرق، كل حاجة، كل حاجة. حط ايده في كل حاجة. خد. جاب منين الفلوس؟ جابها من القروض ومن الدعم اللي شاله من اللي ما يسواش. في ناس تستاهل الدعم ولسه ما الدعم حصل، في ناس حصلت على الدعم وفي ناس لسه ما حصلتش. كان الغني بياخد الدعم قبل الفقير. عشنا في عصور التنبلة. النهارده مصر متعرضة لضغوط. الدولة الوحيدة اللي وقفت وش أمريكا قالت لها 4 لاءات. كل حاجة لا لا لا. لا للتهجير، لا لعبور قناة السويس مجانا، لا لضرب الحوثيين، لا للذهاب لرئيس أمريكا في أمريكا. طالما تتكلم في التهجير قالوا لا مش جاي لك. وراح له ملك الأردن غسل بكرامته الأرض، قعد زي الفرق. لما نشوف مصر هتعمل إيه؟ يعني مصر عملت، يعني كان بيستخبى في مصر. كل ده مش شايفين الراجل ده بيعمل ايه السيسي؟ وقلبين على كامل الوزير. الراجل بسم الله ما شاء الله، انا متابعه هنا في اسماعيليه من كان جنبي في حفر قناه السويس وفي الانفاق وفي تعمير سينا. وبعد كده مسك النقل، غير الدنيا كلها، البنيه التحتيه للنقل والقطارات واللي مليارات اتصرفت وما زالت بتصرف. وزاره الصناعه عمل ملفات معفنه كانت موقفه، بيقضي على الهبل اللي موجود في الوزارات والروتين، بيقضي عليه. قضى عليه في وزاره الصناعه، فتح مصانع، كان سلم ناس اراضي عمل عليها مصانع. وانتوا عمي. النهارده الرئيس الامريكي بالمناسبه كان في حوار في التلفزيون مباشر، الصحفيين بيسالوه مع رئيس الناتو، حزب الناتو، واتكلم عن مصر. ترامب، ترامب اللي بيدي بالجزمه للتخين، اللي مقلب الدول العربيه، بيقول لها عايز تعيش الدنيا بقشيش، عايز تقعد على الكرسي ادفع. يعني تدفع، عامل زي الفتوات بتوع زمان في الحاره المصريه القدام والنبوت. امريكا معاها نبوت، هتدفعوا تقعدوا على الكراسي، هتدفعوا. يعني ايه يعني؟ خليكم بقره حلوب لامريكا. والبقره الحلوب ده اول ما لبنها يجف، هتجيب بقره حلوب غيرها وتشيلكم وترميكم في الزباله. اول ما هتبطلوا تبرزوا الفلوس. هتكلم عن مصر بادب واحترام، لان عارف قيمه مصر وعارف انها رمانه الميزان في المنطقه. وان فسدت مصر هتفسد الدنيا كلها حواليها. هو عارف ان مصر بتجيب سلاح وبتاع، وبتجيب من فلسطين وبتجيب من سوفيت وبتاع. وعرضوا على مصر صفقه ب7 مليار ونص ومش عارف ايه، بس يسهل مع الفلسطينيين ويهجر لا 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 لا، رفض السيسي للمره السابعه والثامنه. اتكلم بعد رفض السيسي 7 8 مرات، واخرها لسه الصفقه من 7 مليار ونص. عمل ايه؟ قال لك لا يعني، قال لك احنا اللي جبنا مشكله لمصر. يعني امريكا في عصر اوباما مولت السد، وقال لك السد ده هو حياه المصريين وهنحل المشكله دي. ومصر عليها الجوار، دول الجوار ومشاكل. اتكلم كل خير، والسيسي ما رضيش يروح له ويقابله عشان هتكلم في التهجير. ما رضيش يعدي في قناه السويس، ما رضيش. وقال له لا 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 لا. بس في ضغوط على الرئيس السيسي. الرئيس السيسي ده لعيب، بيلاعبهم على البيضه والحجر عشان ما نخشش احنا طبعا مش قد امريكا بسلاحها وقوتها، بس بنلعبها بطريقه المخضرمه. بنقوي نفسنا ونقوي جيشنا ونقول لا بصوت قوي. وهو الحسن الوحيد في ترامب ده بيحترم القوي. هو عايز ينهي على القضيه الفلسطينيه وعايز يخلي اسرائيل اللي هي شرط الوطن العربي. انا عايز اقول للرئيس السيسي شابوه. والله. هتقولوا بيطبل، بطبل. هتقولوا طالما انتوا اغبياء
يبقى بطل. انا اول واحد مضرور من الاقتصاد الصعب ده. قلت قبل كده بقول انا معاشي وانا راجل طالع مدير عام معلم كبير باخد 4200 جنيه، بجيب بنصهم دواء علاج. لكن ما هو انا لو كلت في الطبق ورميت فيه سم مش هاكل خالص، هموت. زي ما ماتت سوريا، زي ما ماتت العراق، وزي ما ماتت اليمن، زي ما ماتت ليبيا، زي ما ماتت السودان. وعد وعد بقى، لان الجهل وحش. البلد اللي امريكا مستنيه واسرائيل هي احنا اللقمه اللي واقفين في حال اسرائيل. اسرائيل اقسم بالله لو لقيت مصر ايه سنه ضعيفه ده هتعمل فينا زي اللي عملته في سوريا، دمرت الجيش السوري. واسرائيل الكبرى وعايزه توصل لحد النيل. يا اخي افهموا، افهموا يرحمكم الله، افهموا يرحمكم الله. احنا في خطر والله. ما بدل ما باكل لحمه عم اكلها بعيش وملح. اتظلم وقول رايك وانتقد الحكومه وانتقد الرئيس بس بادب وباحترام، وما تساعدش ال- الخونه في الداخل. الخونه في الخارج اكتر، وفي الداخل هم شرذمه قليله بس ممكن يعكروا لك الصفو زي نقطه الحبر لو تنزل في جرد الميه هتعكره. المهم انا اللي شفته النهارده من الرئيس الامريكي في الحوار مع رئيس الناتو لما اتكلم عن مصر بكل ادب وبكل احترام، رغم ان نامل مكره ونامل شره. واخد بالك انت ازاي؟ مصر بتلاعب. دخلت له صيحوا وقالوا هنعمل توأمه مع ايران، بيطبطبوا على السيسي. طب لا بلاش ايران، طب هنعمل الصين بيطبطبوا على السيسي، طب نعمل معانا صفقات. هو ده الذكاء مش غباء. هو السيسي مش هيدخلنا في حرب، ولا انتوا عايزينها؟ دول الخليج نايمين بيبصوا قصب وشغالين منحنين الرؤوس وبيدفعوا لترامب على قد ايديكم وعلى قدام عينيكم. 5 تريليون اقسم بالله ما لو وزعوهم على الدول العربيه الفقيره ما هتلاقي عربي فقير. لكن نقول ايه حسب، احنا مش بنقول بدونه. مصر فيها خير قد دول الخليج 200,000 مره. بس نخلص من الفساد اللي فينا، نخلص من الفساد اللي فينا وندور على الخونه اللي فينا ونطلعهم مننا قبل فوات الاوان. شغالين حملات على الرئيس السيسي وعلى كامل الوزير وعلى الحكومه ناجحه في حاجات كتير وفاشله في حاجات صغيره. الاقتصاد ده خراب على الكل. التضخم في امريكا. افهموا، ادخلوا اتفرجوا، ادخلوا هاتوا احصائيات في امريكا ودول اوروبا. ده شفت واحد اوروبي بيقول لك كنا بنجيب كيلو اللحمه ب7 دولار في انجلترا، دلوقتي بنجيبه ب21 دولار و19 دولار في سنتين. شفت التضخم والبنزين واللي كهرباء وكله كله كله كله. بس انتوا ايه؟ احنا بنجلد ذاتنا مش شايفين. يا خلى نظرتكم ما تبقاش عليكم سودة، خلوها علم. تفعلوا بالخير تجدوه. يخرب بيوتكم يا خونه. انا الخونه القليلين. واخد بالك؟ فانا بقول شابوه للرئيس السيسي ان هو عمال يلعب بالبيضه والحجر في وسط شرق اوسط ذاهب للجحيم. الراجل لحد دلوقتي ما دخلناش في حروب. الراجل دلوقتي واقف ويحط خطوط حمراء لامريكا ولتركيا ولاسرائيل وللتخييم. نساعده ولا نشد فيه نغرقه؟ يا اخي بص انا المستشفيات. انا اتعالجت من بره السيس وقلت وهقول 100 مره وغسيل في عصر السيس ومستشفيات في السيس وكباري في السيس. هيقول لك كباري بتاكلنا. ايوه الكباري دي
بتجيب لك الاستثمارات وبتجيب لك البتاع وبتحافظ على ارواح وبتعمل. ده انتوا حادثه في الفيوم حصلت، عايزين تحملوا السيسي وتحملوا الدنيا كلها. سواق محشش معهوش رخصه، الطريق حاطين علامات ارشاديه وداخل اهو. ما هو قلنا قبل كده من امن العقاب سامي. زي اللي اسمه ابراهيم عيسى ده، واخد بالك انت ازاي؟ انقد بس انقد باحترام، انقد بس انظر بادب، انقد وخاف على بيتك اللي هو مصر. في حاجات نعملها وحاجات ما نعملهاش. ربنا النهارده احترام مصر. شوفوا النهارده رئيس امريكا بيتكلم عن مصر ازاي يا بشر، وعمل ايه في دول الخليج، قلبها ازاي. عارف ان مصر دي رغم انها شوكه في بق اسرائيل، انها رمانه الميزان. مش هيقدروا علينا باذن الله. لو بنحارب بشوم هنفضل يا دول الخليج. الحمد لله ان عندنا رئيس بيعمل توازن، لان عارف اللي متلفح بامريكا عريان، متلفح بالصين عريان، متلفح بالسوفيت، متلفح بالاوروبيين عيان، وادي غزه قدامكم خير دليل. الشعوب اوروبا والشعوب امريكا بكل يوم بيعملوا مظاهرات وحاجات عشان فلسطين، ما بتتعملش في دول الخليج ولا في الدول العربيه. ما بتتعملش في الدول العربيه، دول الخليج المحترمه. في كبت وفي قمع. الحمد لله رحنا، الحكومه هي اللي خدت الناس على معبر رفح وعملت مظاهرات هناك وعملت تجمعات. شابوا لي الرئيس السيسي، ويا ناس قبل ما تحكموا وقبل ما تقعدوا تشدوا وتحطوا رمله في الطبق اللي بتاكلوا فيه اللي هو مصر، اتقوا الله اتقوا الله في بلدكم، اتقوا الله في رئيسكم وفي جيشكم، اتقوا الله يجعل لكم مخرجا. اصلها لو اسودت هتسود على الكل. ده دلوقتي وفي تضخم، في رئيس، في حكومه قويه، في جيش قوي، في مش عارف ايه، واللقمه بنجيبها بالعافيه. كل حاجه غليت والدنيا ولعت والدنيا نار. نشغل مخنا ونفهم ونتقي الله. دلوقتي بنلاقي رغيف العيش، بعد كده مش هنلاقيه زي اللي في سوريا وزي اليمن وزي السودان وزي، مش لاقيين رغيف العيش. الناس دي مش لاقيه رغيف العيش. يبقى نتقي الله ولا لا؟ نقف مع بلدنا. مش عاجبك موقف الحكومه انقد بس ما تخربش. مش عاجبك السيسي انقد بس ما تخربش البلد دي. البلد دي طالما نايم فيها، تاكل منها ومن ارضها، تشرب من نيلها، تشتغل وبتقبض فلوس فيها وبتكسب فيها، سواء قطاع عام او خاص. اتقي الله، مش زي الفيران ده، ولا زي النعامه في رقم رمل. مش شايفين الجهل يا جماعه؟ اكبر عدو، اكبر عدو لمصر. الجهل السياسي والديني والثقافي والفكري اكبر عدو. قبل ما تنقذ مصر وتنقذ الاسعار والتضخم، خش لف دول العالم حواليك. النت بيجيب لك التايهه، وشوف اخر 10 12 سنه في امريكا وفي دول الخليج والاسعار وصلت لفين والتضخم وصل لفين. دوكم عندهم فلوس بالطرناطه، احنا دخلنا محدود ومرتباتنا محدوده، مش مكفيه. ماشي. انما لو البلد دي وقعت، لا هنلاقي مرتب ولا هنلاقي رغيف عيش ولا هنلاقي بلد. ويا عالم ايه اللي هيحصل. نحافظ دي على البلد ازاي؟ مشاكلنا مع بعض الداخليه دي ننخض وبتاع ومش عارف ايه، بس ما نشمتش عدونا فينا. الراجل هيعمل ايه؟ الراجل باني بنيه تحتيه ل 200 سنه. الراجل السيسي ده عامل بنيه تحتيه من جيبنا ومن فلوسنا ومن الدعم ومن القروض ومن البلد الازرق. بس بنيه تحتيه. شوفوا المصانع اللي جت والاستثمارات، انتوا لازم تقروا وتفهموا.
مناطق صناعية في شرق بورسعيد، وهنا وهنا وفي العاشر وهنا جميع. ده الصين ليها أكتر من 1000 مصنع في مصر، وأنتوا دور وافهم وابحث وشوف قبل ما تنقل. حفظ الله مصر، وحفظ شعبها، وحفظ جيشها، وحفظ رئيسها، وأعانه، وربنا يديله الصحة ويبارك فيه. وبكرة التاريخ هيشهد ويكتب. في التاريخ هيكتب ويشهد كانت مصر فين وبقت فين في عصر جمال عبد الناصر، وعصر السادات، وعصر مبارك، وعصر السيسي. ادخلوا وشوفوا واقروا، شوفوا الدنيا بره وشوفوا الدنيا جوه، واتقوا الله في بلدكم، وما تحطوش رمل في الطبق اللي بتاكلوا فيه. والطبق قلنا هي دي مصر. مصر يعني ايه؟ يعني حكومة وشعب وجيش ورئيس. حفظ الله مصر، وتحيا مصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.